كل يابا كل. هذا كرز يابا او اجر خروف تقدر تقول عنه عادي. كل كل يابا كل كل. قديش صار لك ما اكلتش يابا؟ اسبوع؟ الله يعطيك العافية يابا.